ماذا يقع في الحج في مكة المكرمة؟ لاحظوا معايا النظافة من الإيمان. شوفوا الزبل المسلمين شحال نظيفين. السلام عليكم. هذا الفيديو تتمة الفيديو السابق ديال الصحفي السعودي. ردت عليه سيدة أخرى اسمها صباح المهاجر. سيكون فيديو ساخر. نتمنى يعجبكم، ونتمنى انكم تبارطاجيوه باش يوصل لهاد السيدة ويوصل لتحفة. خليكم مع هذا الفيديو، انا راجعه. الحاجه الوحيده اللي عندهم ايجابيه هي مكه المكرمه. ومن طبيعه الحال حتى في مكه المكرمه يعني عبر السنين وعبر القرون فكان هناك المؤمنين والمسلمين، ولكن احفاد ابي لهب يعني ما كان ظهر الاسلام يعني في عندهم يعني في بلادهم ما امنوش يعني بالرساله. فكيفاش يمكن لحفيد ابي لهب ولابن ابي منشار اللي يبايعون ليس لله وانما يبايعون لرونالد ترامب، واللي معريهم واللي كيبتزهم واللي كيستهزأ منهم بالملأ، انه يطاولوا على شعب وعلى أمة وعلى بلد عنده تاريخ وعريق، والتاريخ ديالو كيشهد عليه. بالنسبة للمرأة المهاجرة المغربية أو المرأة بصفة عامة، خاص بعدا نعرفوا ما هي فين وصلت المرأة السعودية. بماذا تفوقت المرأة السعودية على المرأة المغربية؟ يمكن إذا كان يعني إنسان وتفهم وقارئ وماشي حقير وسفيه، كان يخصو يحشي الراس ديالو في الرمال وما يجبدهمش. لان علاش كيهربوا منها؟ هذاك اللي كيعيط لهم الخرفان. انا بالعكس كنعتقد بان هذوك الناس اللي كيفضلوا الزواج بسيده مغربيه وهم محظوظين هذوك هما ماشي خرفان. الخرفان هما امثاله، لانهم لا يعرفون معنى الذوق الرفيع على المراه المغربيه، جمال المرأة المغربية، أناقة المرأة المغربية، أخلاق المرأة المغربية، ثقافة المرأة المغربية. لا يعرفون تدين المرأة المغربية، المعاملة الحسنة للزوج للمرأة المغربية، الأم. ونسيتك المرأة المغربية مني كنت انت مازال أبو لهب، مازال ما كايناش السعودية ولا إمارات ولا أي دولة في المشرق العربي. كانت المرأة المغربية أول وحدة بنات أول جامعة في العالم أسريه، ومرأة ضريرة يعني ما عندهاش حتى العينين، وبنات أول وأقدم جامعة في العالم، واللي هي مازال لحد الآن كتخرج علماء وكتصدرهم من العالم كامل. أول مرأة طيارة في العالم العربي الإسلامي هي مرأة عربية. أول مرأة حصلت على الميدالية الذهبية في الألعاب الأولمبية هي المرأة المغربية. أول امرأة دخلت إلى النازا أول مرأة عربية إسلامية دخلت إلى النازا هي امرأة مغربية. أول مرأة وزيرة للتعليم بفرنسا الكبيرة القوية هي امرأة مغربية أمازيغية. ماذا حققت المرأة السعودية؟ ماذا حققت؟ تأكل وتشرب، تأكل من أكل جهزته له امرأة فلبينية أو مغربية أو مصرية. هذا هو الافتخار ديالك. أما أن السياح يأتون ليتبولون علينا وأنتم لتلهتون على السياح ولم تجدونهم، ولولا مكة ولولا الكعبة ولولا الحج وبيت الله الحرام. لماذا؟ علاش الناس غيجيو عندكم؟ ماذا في السعودية الآن والبترول قد وصل ثمنه أقل من ثمن كوب قهوة في أقبح حي، في أقبح مقهى في المغرب، يعني ما تجيبلكش 10 دراهم حتى كوب قهوة. ماذا ستعملوا بالبترول؟ عيطتي لهم وسميتهم أهل الطرابيش للطربوش تاريخا وعنوان وثقافة، ولكن أهل العمامة ليست لهم ماضي ولا ثقافة. ماذا أقول؟ أنا ما كنردش على النكرة، لا أرد على كل لئيم، لا أرد على كل ساقط لئيم حقود حسود، وإنما كان لابد أن أضعك في الصورة وأن تعرف من هي المرأة المغربية.
شرب بول البعير واجلس حافيا على الأرض وانتظر أن تسقط عليك السماء الطماطم والبطاطس والبصل المغربي، لأنك لو انتظرت البترول ستموت جوعا يا جائع. الفيديو اللي غادي تشوفوا دابا هو فيديو يؤكد نفاق المغاربة ونفاق هاد السيدة وكذب هاد السيدة وكذب المغاربة اللي باغيين يتستروا على حقيقة المغرب. غتشوفوا أن في هاد الفيديو غنحاول نقول لكم شي حوايج، أن إيطاليين مشاو لمراكش من هذه شي 5 سنين 6 سنين، مشاو صوروا في جامع الفنا، وخرا منعوهم لأن ملي عاقوا بهم خداو لهم بقية الفيلم اللي صوروه، ولكن قدروا انهم يحتفظوا بواحد الجزء كبير من هذا الفيديو من هذا الفيلم. وانا خديت لكم غير واحد المقطع. فهاد الايطالي غادي يمشي لمراكش وغادي يصور بان القاصرات كيمارسوا الجنس، قاصرات 15 عام 14 عام، كاينين قواويت تيجيبوا لهم البنات، كاينين كيتساوموا معاهم في الفلوس. غادي يدير واحد الانترفيو مع واحد القاصر عندها 15 عام، وغادي يسولها واش كتستعملي على الاقل يعني الوقايه. قالت ليه مره يعني انا وزهري. تخيلوا معايا الخطوره المساله، ان هاد البنت كتمشي تمارس الجنس بدون ما تستعمل الوقايه. يعني السيده ضروري غادي تكون في مراكش. وقالت ليه كاينين بزاف البنات في لاج ديالي، يعني في السن ديالي، كيمارسوا الدعاره، كيمارسوا الجنس. يعني شي 50,000 بنت في مراكش باقا صغيره، عندها 14 عام 15 عام، كتمشي مع رجال مسنين سواء اوروبيين سواء خليجيين، كتمارس معاهم الجنس وبدون وقايه. تخيلوا معايا بدون وقايه. الايطالي تعجب وبقى كيشوف. يعني كاينين قواويد كيبيعوا البنات ب 14 عام 15 عام، كيتساوموا مع الايطالي، تيقولوا لي نديوك للدار، خاصك تكري دار باش نجيبوا لك فيها البنات. يعني اش غنقول لكم، واحد الفضيحه شوهتنا ماشي غير في الخليج، ولكن شوهتنا في اوروبا، شوهتنا اصبحت ماشي غير في اوروبا، اصبحت عالميه، والكل يتحدث عن هاد السياحه الجنسيه، فما بقيناش نقدروا نقولوا مغاربه. شوفوا معايا هاد الفيديو. Il Marocco, diventata secondo alcune associazioni umanitarie la capitale africana del sesso. Le stime parlano di 50.000 ragazze, anche minorenni, che si prostituirebbero fra Casablanca e Marrakesh. Per capire se questo fenomeno sia vero, siamo venuti proprio qui, a Marrakesh. Non sappiamo da dove cominciare, quindi, girovagando per la città, fra i ciarlatani e gli ipnotizzatori di serpenti, probabilmente l'avremo trovata. E non è difficile qui a Marrakesh trovare gente che dietro pagamento ti offre dei minori. Je cherche des mineurs. Problème, moi je vais trouver. Oui, quelle année? 13 ans, 14. Et combien? Je sais pas. Ah, ok. Toi, je vais petite fille et garçon, tous les deux? Oui, pas de problème. Et comment il fait pour le loyer? Il y a l'appartement. No, pas l'appartement, l'hotel. L'hotel, tu peux pas ramener les... No, lo so. Ecco, anche questo ragazzo, senza neanche conoscerci, ci ha promesso di farci incontrare con dei minori, anche maschi. Il problema è che la legge marocchina vieta loro di entrare in hotel, quindi bisogna trovare un'altra soluzione. Je peux faire une chose, prendre un appartement pour un jour. Toi, ramener les petits garçons et petites filles. Si ça marche, ok, payé et voilà. Oui, oui. Hein? Ma sûr, hein? Pas de problème, oui, hein? Pas de problème, ça marche. Abdul, te rappelle demain matin. Ora, se vogliamo incontrare un minore senza correre il pericolo di essere arrestati, dobbiamo affittare un appartamento, come fanno migliaia di turisti sessuali occidentali. E non ci mettiamo niente. 2000 € à le mois? Pareil. Toi, il va pas à l'école? Oui, je vais à l'école. Je t'avais dit que je fais ça juste pour continuer mes études. Parce que mon rêve est d'aller en New York. Toi, rencontrer les touristes où? Dans des espaces publics comme ça, ou bien à McDonald's, ou bien à Starbucks, pour boire un café. Après, manger un appartement, faire de l'amour et me paye. Mentre la stiamo intervistando, le arriva un messaggio di un suo cliente e lei ce lo fa vedere. Tu veux voir le message? Bonjour, c'est Paul. C'est vous demain? Je te vois demain, je viens à 16h devant le magasin Samsung. Tu me donnes un repas, s'il te plaît. Ça, c'est le message envoyé d'Aki. D'un Européen âgé de 70 ans. 70 ans? Et c'est ton client? Oui. Comme toi, il fait l'amour et mis la protection? Parfois.
fois. Pourquoi? Parce qu'il y a des clients qui n'aiment pas faire l'amour avec la protection et je peux pas dire non parce que j'ai trop besoin de l'amour. Et tu n'avais pas peur AIDS? Bah, je choisis. Il y a des clients qui sont propres et tout ça, mais il y a d'autres que je préfère la protection avec eux. Nella classe ici, il y a beaucoup de petites filles avec toi? Il y a beaucoup, presque 50 ou bien. Par combien d'années encore tu as fait ça? Je sais pas. Une année, 2 années? Je sais. Personne ne sait son avenir. Salutiamo questa simpatica ragazzina e torniamo in piazza davanti al McDonald's. Tanti hanno un minore da vendere. Quel âge avaient les petits enfants? 16 ans, moins petit, quelque chose de magnifique. Très bien. Je te montrerai même la photo. Mi mostra il suo cellulare dove ci sono delle fotografie di ragazze e ragazzi tutti minorenni, alcuni molto piccoli, e infatti me li propone come se stesse vendendo un prodotto. Je te donne quelque chose de jaune, pas de problème, bien. Est-ce que tu as une fille plus jeune de 14? Très cher, très cher. Combien? 6.000 dirhams. 500 euro per avere un rapporto con una ragazzina che ha meno di 14 anni. La peux voyez? Oh bien, je peux te montrer, à voir si tu veux, ok. E non sono solo parole quelle che dice quest'uomo, perché a distanza di neanche un'ora ce la porta davvero. Lui non c'è, l'ha fatta accompagnare da un'altra ragazza. Le incontriamo davanti al McDonald's, ma siccome in giro c'è molta polizia, ci dicono che le dobbiamo seguire un po' più in là. Hello. Tu parli francese? No. Spanish? È molto giovane, potrebbe davvero avere meno di 14 anni e parla solo l'arabo. Quindi, per farle qualche domanda, dobbiamo per forza comunicare con l'amica che traduce e si potrebbe insospettire. Però vogliamo davvero capire se sa cosa l'aspetta. لاحظوا معايا النساء التي تفتخر بهم صباح سميتها المهاجر. قالت لكم وزيرة التعليم في فرنسا الأمازيغية وهي مغربية، ولكنها نسيت أن تقول لكم أنها ليست مسلمة ولا علاقة لها بالمغرب، لأنها قرأت في مدارس فرنسية وتعلمت على يد الفرنسيين، وهي تدافع في هذا الفيديو على حقوق الشواذ في فرنسا. سمعتوني؟ تدافع على حقوق الشواذ في فرنسا، على أنهم من حقهم يتزوجوا، المثليين من حقهم يتزوجوا. Pourront se marier des gens qui s'aiment, même s'ils sont de même sexe, ce qui n'était pas le cas jusqu'à présent. Ça va permettre plus d'épanouissement, plus de liberté, plus d'égalité dans la société. Il faut comprendre ça comme une avancée. Fin de l'intervention, la leçon semble avoir été entendue. On a appris que أما المرأة الثانية التي تفتخر بها صباح وهي نوال المتوكل، لاحظوا معي أن ابنة نوال المتوكل لا علاقة لها بثقافة المغرب ولا تعترف بالمغرب ولا بالإسلام، بل تحب حياة الحرية وحياة الغرب. لاحظوا معي الفيديو، لاحظوا معي تربية نوال المتوكل، لا علاقة لها لا بالثقافة المغربية ولا بالثقافة الإسلامية. أن التشكيلية المغربية زينب بنيس ابنة البطلة الأولمبية نوال المتوكل بنشرها لمجموعة من صور المثيرة عبر حسابها بموقع التواصل الاجتماعي الانستغرام، وعبر نشطاء عن صدمتهم من مضمون الصور والطريقة اللي التقطتها بها زينب بنيس، خاصة أن والدتها هي نوال المتوكل واللي لها مكانة خاصة لدى جميع المغاربة، في حين دافع آخرون على زينب بنيس مؤكدين بأن التقاطها لهذه الصور كيبقى حرية شخصية، وبالتالي ما يمكنش انتقادها أو توجيه اللوم لها أو لوالدتها. تجدر الإشارة إلى أن نوال المتوكل ظهرت رفقة ابنتها قبل أشهر خلال عرضها الأخيرة للوحاتها بمدينة. يعني هذه الإنسانة اللي سميتها صباح، يعني من غبائها ضربت لكم هاد جوج أمثلة، ولا بغيت نضرب لكم مثال ثالث على المرأة المغربية وهي رشيدة الذاتي. ورشيدة الذاتي هي كذلك مغربية ولكن لا علاقة لها بالمغرب، تتحدث فقط اللغة الفرنسية ولا تعيش، عمرها ما عاشت حياة المغرب وما مسوقاش المغرب وما عارفاش المغرب فين جا، وهي كذلك أنجبت طفل، ما تزوجت ما والو، يعني عايشة واحد الحياة
لا علاقة لها لا بالمغرب ولا بالإسلام ولا بيحزنون. هاد الصباح يعني مكلخة لواحد الدرجة ما تصوروش. علاش انا قلت لكم مكلخة؟ لانهم ملي تنهضروا حنا كينتقدونا، ملي تنهضروا حنا الملحدين تينتقدونا تيبلوكيونا في قنواتهم اللي تنواجههم بالحقيقة، ولانهم منافقين وفي نفس الوقت اغبياء. هي عطات هذا المثال، عطات هذه الامثله بدون ما تعرف بان هاد الناس اللي عطات عليهم الامثله هم ناس ما عندهمش علاقه لا بالاسلام ولا بالمغرب. ونقول لكم حاجه اخرى، ان جميع الناس اللي تفوقات في دول اخرى هي ناس تخلقات اصلا في دول متقدمه وقرات على يد اوروبيين. فهاد الناس اللي كتجي وتهضر وكتقول لكم بان كاينين مغربيات في اوروبا متفوقات، خصكم تفهموا بان المغربيات او المغاربه اللي تفوقوا في اوروبا هم نتيجه تعليم دوله متقدمه ولا علاقه لهم بالمغرب. هذه اول حاجه. ثاني حاجه غادي نجاوبها، أن الصحفي السعودي ملي انتقد المغربيات وقال أن الخليجيين يتبولون عليهم، هو يتكلم عن الأغلبية لا يتكلم عن الأقلية، لأن احنا داكشي اللي كنعرفوا أن الأقلية في المغاربة هم يعني المثقفين والناس اللي عندها شوية الوعي هم واحد النسبة قليلة جدا قليلة. وداكشي علاش حنا فتحنا قنوات وتنتحاربوا معاكم باش نحيدوا الجهل والتخلف. ومع الاسف هاد القنوات ديال المهاجرين اشنو كيديروا؟ ما كيزيدوا غير في الجهل ديال هاد المتتبعين. يعني ماشي غير قناة صباح، هناك قناة صباح، هناك عدة قنوات، هناك قناة تسمى قناة جواد، هناك قناة تسمى شعيب عمار، هناك عدة قنوات. هاد القنوات اصحابها ما هم الا جهل مكلخين، ما عندهمش القدره على انهم يوعيوا الناس، ما عندهمش القدره على انهم يشرحوا ويحلوا الناس. فداكشي علاش كتلقايهم متاخرين وكتلقايهم في بزاف الأحيان اغبياء، لانهم بالفعل اغبياء. فغادي نجاوبها على قالت بان بماذا يعني كيفاش بس سبقات الخليجيه، كيفاش اسمحوا لي غادي نقرا. كتبت الاسئله. قالت لكم بماذا تفوقت السعوديه على المغربيه، وانا جاوبتكم في الفيديو السابق، الفيديو اللي هدرت دائما على الفيديو ديال تحفه. جاوبتكم وقلت لكم تفوقت السعوديات كلهم عندهم شهادات وكلهم مثقفات، ونتحداها ونقولها سيري قلبي وشوفي السعوديه، شوفي نسبه الاميه في السعوديه وشوفي نسبه الاميه في المغرب، وشوفي نسبه الاميه في المغرب وقارنيها مع نسبه الاميه في فلسطين، وغتلقاي ان المغاربه هم تحت الصفر. المغاربه هم اكثر الشعوب جهلا وتخلفا واميه. سمعتي؟ السعوديه والخليجيه يعيشون حياه الرفاهيه، بينما المغربيه اللي كتقولي ان السعوديه جالسه والمغربيه كتمشي تطيب ليها، هذيك راه شي حاجه بوزيتيف ديال المكلخه ماشي شي حاجه نيجاتيف. هذاك الشيء يدل على ان السعوديه عايشه بحال الاميره وعايشه بحال الرفاهيه، اما المغربيه كتشتغل عندها، يعني كتحتقرها، كتخدم عندها. فهمتي؟ راه ماشي داك التحليل ديالك انت المكلخ المتخلف، انت كتحلي بطريقه متخلفه. فضحتونا بهاد المراه المغربيه حادقه. هاد الحداقه شنو درتو بها؟ شنو صنعتو بها؟ هاد الحداقه شنو اخترعتو بها؟ وشنو صنعتو بالحداقه؟ كتضيعوا وقتكم في الكوزينه ساعتين 3 السوايع بدون فائده. خدي مني واحد النصيحه من واحد الانسانه رياضيه واعيه، ان الاكل المغربي اصلا راكم كتمحنوا على والو. دوك الحداقه ديالكم فان داك الطبخ ديالكم راه كيأدي بكم ما الا للسمنه، ما كيأدي بكم حتى شي حاجه، كيأدي بكم للسمنه. سمعتي؟ ديك الحداقه ديالكم. غنعطيك واحد النصيحه، شتي الاكل الصحي ما كتستغرقيش واحد الوقت طويل باش تطبخي الاكل الصحي. خدها مني نصيحه. هذيك المراه المغربيه اللي كتبقى في لاكويزين ساعتين 3 السوايع راه كتبقى تطبخ واحد الطبخ غير نافع اصلا. ونزيدك واحد الحاجه اخرى، واحد المعلومه اخرى ديريها في مخك،
ان الرجل الاوروبي ملي تيبغي يتزوج بالمراه الاوروبيه ما تيسولش واش انت حاذقه. هذه كاينه في الدول المتخلفه، لان اصلا المراه الاوروبيه ما كتدخلش الكوزينه وكتبقى فيها 3 سوايع ساعتين. سمعتي؟ ملي كيبغي يتزوج بامراه كيسولها، كيشوفها واش واعيه، واش مثقفه، واش عندها كارير، واش انيقه، واش كتهتم، واش كتمارس شي هوايات. هذه الدول المتقدمه كيفاش كتشوف المراه. اما الدول المتخلفه بحال كتي كتشوف المراه كتحصرها في واحد الاطار ديال الحداقه. فبما انك تطرقتي حتى الاناقه، فنقول لك المراه الخليجيه بفلوسها جد انيقه. المراه الخليجيه كتشري غير لي مارك. سمعتيني؟ المراه الخليجيه انت قلتي لهم المراه المغربيه انيقه، والمراه الخليجيه حتى هي جد انيقه مقارنه مع المغربيه. ما كاينش وجه المقارنه، لان المراه الخليجيه تعودات دير شوبينغ في ميلانو وفي باري وفي لونجلتير، فما كاينش وجه المقارنه. راكي غير كتخربقي. سمعتي؟ راكي غير كتخربقي. وقالت لهم ترامب استهزأ بالسعوديه. غنسألك واحد السؤال، والحاكم ديالكم نتوما شنو دار ليكم؟ جفف بكم الارض ولا زال يجفف بكم الارض؟ سمعتي؟ الحاكم ديالكم شردكم وخرج البنات للدعاره. خرج البنات للدعاره، ومراكش سجلوا فيه ايطاليين واحد البرنامج، وكانوا منعوه هذا البرنامج، وحيدوا لهم النص ديال التصوير. ما بغاوهمش يصوروا القاصرات كيمارسوا الدعاره في مراكش. والدولة عارفة أن شوهنا في العالم، فضيحتنا فضيحة أن القاصرات كيمارسوا الدعارة. ونفكرك بواحد القضية وقعت، أن البنت اللي سقطت بيرلوسكوني كانت قاصر وكانت تمارس الدعارة، وكان اسمها كريمة المحروق. كريمة المحروق كانت كتخدم في النايت كلوب، كانت كتمارس الدعارة. سمعتي؟ هذه المرأة المغربية. كنهضروا على الاغلبيه، انا ما كنهضرش على واحد النسبه قليله من المغربيات اللي كيقراو واللي كيخدموا واللي كاينه، ماشي ما كايناش، ولكن راه واحد الاقليه. حنا هاد السعودي علاش هضر على الاغلبيه. وبالفعل السياحه الجنسيه ولات معروفه، سواء في الخليج سواء الاوروبيين تا هما ولاو جايبين خبارنا، ولا عارفين بان المغرب يشجع الدعاره، يشجع السياحه الجنسيه. وعندنا بزاف القاصرات كيمارسوا الجنس مع رجال مسنين، مع رجال كبر منهم. عندنا كذلك الشذوذ الجنسي المثليه، عندنا دراري صغار تا هما كيمارسوا الدعاره سواء مع خليجيين سواء مع فرنسيين. وهذا الشيء راه معروف. هذا الشيء يعني كلشي ولا كيعرفوا، سواء الخليجيين سواء الاوروبيين.